بكم الكلام صلى الله تعالى عليه وسلم أبا فلا أجم كلا وتلك نسان يا وران أجم كلا وتلك نبلنت يا دويا أجم كلا وتلك أبا فلا نبي عظيم القدر براك مرسلون يعلو به مسكانا طفلا وينهل فلله منه وهو أعلى وأكمل أمين أمين لإرشاد العباد موكل ربي اللهم يا ربي صل على محمد من ناري من ناري من ناري بحرمة محمد هو النبي كلا صلى الله تعالى عليه وسلم المجمعات كما لا بكم الكلا ما فلا يفاق نبينا في كلك وفي كلك ولم يدانوه في علم ولا كرم وكل آيات رسول كرام بها فإنما تسلت من نور بهم علما على في علما فادني من عياني لا مدي والنبي الله أجي كتابودي فلي لما خزمي فلي وفقري وسدادي يلي أما سرما يلي لو بتودودي فإني تعالى فإني للنبي محمد فإني تعالى فإني